إن توحيد الله سبحانه وتعالى يشمل توحيده في ربوبيته وألوهيته وأسمائه وصفاته، ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. ومع مال التوحيد من مكانة جلة، فإن الحفاظ عليه وتحقيق شروطه ومقتضياته لا سيما في مجال التطبيق وميادين العمل وساحات المواقف يعد المقصد الأعظم في الحياة كلها، إذ أعظم مقاصد الشريعة الغراء حفظ الدين وجودا وعدما، وحراسة العقيدة من كل ضروب المخالفات وأنواع الشرك والبدع والمحدثات. ولقد تجسد ذلك في هدي النبي صلى الله عليه وسلم قولا وعملا، فكانت حياته صلى الله عليه وسلم صورة حية ناطقة بالخضوع والتضرع والافتقار والالتجاء إلى الله الواحد الأحد. ورسمت للتوحيد أكمل صورة نفضت عن الأذهان كل غبار، فرجاؤنا ودعاؤنا ويقيننا وولاؤنا للواحد القهار. معاشر المسلمين، لقد ربى الإسلام أتباعه على سلامة التوحيد وصحة العقيدة وقوة اليقين والتوكل على الله وحده واتباع السنة ولزوم منهج سلف هذه الأمة، وابتعد بهم عن الأوهام والظنون والخيالات التي تعبث بعقولهم وتلوث أفكارهم وتجعلهم يتصورون الأمور على خلاف حقائقها. ونهى عن كل ما يخدش ذلك من التوسل بالأموات أو الأولياء أو التمسح بالقبور وأبنيتها أو الأضرحة وقبابها. وقد شد فئام إليها الركاب يسألونها من دون الله رفع الدرجات ودفع الكربات وقضاء الحاجات وشفاء المرضى، ويزعمون أنها تبلغهم أسمى المطالب وأرفع المراتب وتحقق لهم قضاء المآرب وبذل المواهب والأمن من المعاطب، وكأن الله تبارك وتعالى قد أغلق أبوابه دون حاجات خلقه. تعالى الله عما يقولون ويفعلون علوا كبيرا. أمة الإسلام، إن أعظم مأمور به هو توحيد الله تعالى، وأعظم منهي عنه هو الشرك بالله تعالى. قال سبحانه: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وقال جل وعلا: لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا.